حلقة النهارده هتتكلم عن سيرفر الاباتشي 2. هتكلم شرح اباتشي، تعريف الاباتشي 2، الاباتشي بيشتغل ازاي، ايه فكرته، ايه فايدته، ازاي بنسطبه على الكالي، وهل الاباتشي ينفع اشغله خارج الشبكه ولا لا، وسيرفر الاباتشي بس شغال داخل الشبكه ولا لا. كل ده هنتعرف النهارده في حلقة النهارده. حلقة النهارده هتتكلم عن سيرفر الاباتشي. ايه سيرفر الاباتشي؟ سيرفر الاباتشي ده عباره عن ويب سيرفر بيتيح لك ان انت ترفع عليه ملفات كبيره. مثلا ملف انت مثلا لو حبيت ترفع ملف 20 جيجا ولا 30. احنا وقفت في موقف في ملف معايا مساحته 30 جيجا، عاوز اديه لشخص تاني خارج الدوله خالص، حبيت ارفعه. مفيش مواقع رفع كلها هتقبل ملف 30 جيجا كله، يعني مساحته كلها 30 جيجا. استحاله ملف رفع هيديك مساحه 30 جيجا ترفعنا بوحدي. والملف للاسف ما كانش ينفع يتقطع او يتجزأ على اجزاء، هو كان يترفع كله بواحد الا اذا تدفع فلوس. دي ميزه الاباتشي انت لو رفعت عليه ملف اي حد خارج الشبكه ينفع تحمله، ينفع الاباتشي يشتغل خارج الشبكه. بس حلقه النهارده هتتكلم عن شرح الاباتشي، هتسطبه وتنزله وتسطبه وتنزل تحديثاته كلها وتحدث الباتشات بتاعته. بس الحلقه الجايه هعلمك ازاي تشغله خارج الشبكه. الاباتشي سيرفر مفتوح المصدر، يتيح لك اللي انت تعرض عليه ملفاتك، ترفع عليه ملفات داخل او خارج الشبكه، يتيح لك اللي انت تعرض عليه صفحه ويب بتكون كويسه، تعمل عليها تيست، يتيح لك اللي انت ترفع عليه فيروسات وتخلي اي حد يحملها. ميزه الاباتشي اللي انت لو انت رفعت فيروس على اي موقع ميديا فاير ميجا اي حاجات من دي ما بتقبلش الفيروسات خالص، والتروجان والبايلوت كل ده ما يقبلهاش. سيرفر الاباتشي بيتيح لك اللي انت ترفعها، ما بيفحصهاش، ما بيتكلمش معاك في حاجه، وهو برنامج مفتوح المصدر. بس عيوبه اللي هو ممكن حد يخترقك منه بيه، بس العيب ده بتحله بحاجه واحده بس، اللي هو انت بتقفل سيرفر الاباتشي لما تخلص منه وما بتسيبوش مفتوح، عشان انت بتعرض الفولدر بتاع سيرفر الاباتشي مفتوح اوبن داخل الشبكه. وممكن لو انت كملت مع الجزء تاني وسمحت الجزء تاني معايا هتخليك تعرضه لك سيرفر الاباتشي خارج الشبكه معايا، يتيح لاي حد على الانترنت يحمل الملفات او يحمل الملفات اللي انت حاططها. يلا بينا نخش في الجزء العملي. توزيعة الكالي ده انا لسه مثبتها من الصبح، ما نزلتش على سيرفر الاباتشي خالص. انا نزلتها بنزلها للشروحات او حاجه زي كده، الحاجات اللي هي اكنك لسه اول مره تثبت، تمام؟ عشان لو في اي خطا بان معانا نقدر نحله قدامنا، ما يحصلش مع حد تاني ما يعرفش يحل، حد مبتدئ. اول حاجه انت هتفتح تيرمينال، هتخش بصلاحيات روت. انا هكون سايب لك الاوامر كلها، كاتب لك قبلها سودو، حتى لو انت ما سمحتش او عملت جريت الحلقه سنه، وده غلط اللي انت تجري الحلقه سنه، ممكن تبوظ الدنيا كلها. هسيبها لك بصلاحيات كلها. انت افتح بصلاحيات تيرمينال بصلاحيات روت، ولو ما عرفتش ازاي تفتحه بصلاحيات روت هسيب لك كده هتظهر لك حالا فوق كده، هتقول لك ازاي تثبت تاخد صلاحيات روت مكان لو انت لسه مثبته لسه جديد، وانت كان لو استعملك لسه اول ما في تيرمينال. اول حاجه انت هتكتب سودو ابديت وتتكله انت وتسيبه قبل ما يحمل. ده انت بتعمل ايه؟ انت بتحدث الباكج اللي جوه الكالي كلها. انت اول اصلا ما تثبت كالي اي نظام كالي المفروض تعمل الامر ده من غير حاجه خالص، من غير ما سيرفر اباتشي، من غير اي حاجه. لو انت حبيت تكتب اسمك بس كده اهو هتعمل زي ما انا عاوز، لازم هتستعمل الامر ده. تاني امر معانا هتكتب سودو انستول سودو ابديت انستول اباتشي 2، هتضغط انت تسيبه يحمل، كالو يس، تضغط على حرف يو، تضغط انت. شرح سهل ومبسط، وانا سايب لك فعلا كل الامر بتاعت الجراب عشان ما تغلطش. هيجي هنا انت عندك هنا مش هتعرف تتعامل كده بالماوس، لا انت هتتعامل باللاسو. عندك يس وانه هتك يس هنا باللاسهم، هتجيب السهم شمال لما هو يبقى كلمه يس احمر وتضغط انت. ولو انت حسيت التيرمينال هنلك منك كده وتستعمل نظام وهم زي حالات هتحتك مسافه او انت تمام. بس انت لو بتستعمله استخدام جامد اديله صلاحيات شويه، علله رامات سنه الذكاء كده وحمل سيرفر الاباتشي تول بتاعته كل حاجه. بعد كده احنا هنشغل سيرفر الاباتشي. ازاي هتشغله؟ نقول لك فين اصلا سيرفر الاباتشي. لو سيرفر الاباتشي انت لو دخلت على فايل سيستم، خش على فايل سيستم، وبعد فايل سيستم هتلاقي حاجه اسمها فايل هنا www.html. هو هنا بيبقى موجود سيرفر الاباتشي، هو كده حاليا واقف مش شغال. خلهم دي كده في جنبنا. هنشغلوه ازاي؟ انت هتكتب سودو مسافه سيرفر اباتشي 2 ستارت، تاكله انت وتسيبه بس ثانيه بالظبط دقيقه كده هو شغال لك سيرفر الاباتشي. تاكد ازاي لو شغال لك سيرفر الاباتشي؟ لو انت مسحت دي ستارت دي وكتبت الكلمه دي مش واتكت له انتر وجاب لك هنا راننج، اعرف اللي هو شغال. وللتاكيد برضه كل مره ثانيه هتيجي عشان تطلع من دي هتك على كنترول كنترول وسي، هتلاقيه طلع كده. طالما جاب لك رن هنا يبقى شغال. هتيجي تخش انت ازاي عليه وتشوفه انت حبيت
حبيت تشوفه هتكتب اف كونفج، هتضغط انتر. ده الاي بي بتاعك، ده الاي بي بتاع الجهاز. لو خدته كده كوبي، احنا كده حلقه النهارده هتشرح سيرفر الاباتشي يشتغل داخل الشبكه. الحلقه الجايه هتشغله خارج الشبكه وداخل الشبكه زي ما انت عاوز. وضغطت هنا بيست، هو ده سيرفر الاباتشي كده. سيرفر الاباتشي شغال. تعالى بس اكمل لك لغايه الاخر. هتضغط، هتكتب سي دي داش فيل داش اتش تي ام ال كده. انت دخلت جوه السيرفر، المكان ده هنا، المكان ده انت كده فتحت. لو انت راجع الحلقات بتاعت تيرمينال المهمه اللي هي بتاعت بيقول لك اللي انا قلت لك، هتلاقي فيديو اسمه اوامر مهمه قبل الاختراق او حاجه زي كده، اوامر تيرمينال مهمه قبل الاختراق، قبل محل الاختراق. الفيديو ده مهم جدا، اسمعه هيمكنك شويه من الاكواد اللي انت هتكتبها. وكتبت ال اس هنا، خلينا برضه في حلقتنا كتبت ال اس، هيعرض لك كل الملفات الموجوده هنا في الملف. هتكتب انت ايه؟ تكتب سودو ار ام مسافه داش ار في مسافه اللي هي النجمه دي، هتتكله انت. هو عمل كده ايه؟ هو مسح كل اللي كان موجود في الصفحه. يعني انت لو جيت مثلا دخلت هنا، انت لو جيت كده هنا الصفحه دي ما فيهاش حاجه خالص. لو انت مثلا هنخليك تعمل ايه؟ هنخليك تعمل صفحه لنفسك على سيرفر الاباتشي ده. احنا كده لسه ما رفعناش ملفات. هتكتب نانو سودو نانو، وانا شرحت الامر بتاع نانو ده بتاع ايه في الفيديو اللي هو بتاع الاوامر المهمه. واتكيت انت، وهسيب لك كود كده كبير تكتبه، هسيبه لك، هيفتحه لك على التليجرام. وياريتك تشترك في القناه، تفعل زر الجرس وتدوس لايك وتشترك في قناه التليجرام وانت داخل. يا عم طبعا انت ما انتش دافع حاجه يعني، وانت بتختار طبعا اكنك انت بتدعمني. هسيب لك ملف الاكواد هنا هكتبه وارجع لكم تاني. الصفحه اللي احنا فتحناها بنانو، لو انت كتبت اي حاجه هنا، لو جبت موقع وكتبت هنا النص بتاعه بال HTML او بالجافا هيتفع معاه. ممكن تعمل صفحه مزوره بيه حاجات ياما زي ما ذكرت الفيديو. انا كتبت كده الصفحه بتاعتي ايه عملت ايه. هنتك على كاتل، هنحط صبع على كاتل او كنترول زي ما بتقولوها، حرف السي لا اكس اسف واكس. وبعد كده احتك على يو وانت. ولو قعدت تاني قال لك كتبت ال اس ما ظهرليش حاجه، هكتب ال اس هنا هيظهر لي ملف. حاجه هنا هفتح الصفحه هلاقيها اتغيرت خالص من اللي هي تحت سيرفر الاباتشي للشكل اللي انا عامله اللي انا مصممه، اللي هو ده اللي هو هتلاقيه ظاهر لك ده الصفحه اللي انا كاتبها بال HTML. تمام. هكتب هنا ايه كونفج، اخد الاي بي كده. عملت له بس يا دوب عملت له تحديث بس ايه عشان هو كان معلق محمله، جاب لي كل اللي انا كتبته. ممكن تعمل بقى صفحات مزوره. تمام. ادي كده وصلنا اللي احنا نعرفه بنعمله من صفحات مزوره. تمام. تعالى بقى اقول لك، لو انت مثلا عندك ملف حابب مثلا ان انت ترفعه. تمام. انا مثلا هعمل فولدر تي اكس. هتيجي هنا، انا مثلا عندي الملف ده، الفولدر ده حابب ارفعه، ملف مضغوط، اغير بس اسمه عشان يبقى اسمه سهل ان واحده بس. وسيرفر الاباتشي ده شرح تاني برضه مختصر. انت مثلا جهازك اهو حابب تشارك ملفات من جهازك لجهاز تاني، بس من غير ما تخسر نت كتير. وفي ملفات تقيله ما بتقدرش تشاركها، تقدر ان انت تبعتها لجهاز تاني، ما ينفعش تبعتها ترفعها على النت على ميديا فاير ميجا، على مواقع الرفع دي كلها بتبقى مساحتها معديه، او فيروس او تروجان او كلام من ده، ترفعها على سيرفر الاباتشي. ده بيفيدك، وده شغالينه عملي فعلا، ناس كتير شغاله بيه. انا حابب الملف ده معايا. والجهاز الثاني قبل ما انسى، الجهاز الثاني مش شرط اللي هو يكون مثبت اباتشي. انت المهم اهم حاجه انت اللي تكون مثبت اباتشي بس. انا هتخش هنا تحط الملف ده هنا كده، حطيته هنا. انت لما حطيته حابب تخلي الشخص الثاني يحمله، كل ما عليه اللي هو ياخد تبعت له الاي بي بتاع جهازك ده، واخره اسم الملف ايه، كان اسمه اس بس بيست. كان اسمه ايه بس نظره بسيطه، كان اسمه ان داش ان. هو كده الملف ما فيهوش حاجه اصلا، فهو فتحها ثانيه نكتبهم في حاجه برضه، هي حاجه وخلاص في الاس. وانا عملت تحديث هيظهر لي كل ده. وهكذا برضه الفولدرات. يعني انا مثلا لو عملت مجلد هنا اهو، كريت مجلد كريت، تمام، وخدت ده اهو كوبي، عملت هنا بيست برضه، تمام، ده اسم المجلد ده ايه، وعملت هنا داش ايه، وتلكت له انت هيرفع لي يقول لي هنا في مجلد كذا، دخل على المجلد اهو. تستعمل في صفحات مزوره. ولو انت عندك ملف ارشيفر مضغوط هتحمله على طول. ادي انا عملت ملف اهو زد 7 زد اهوتي. حبيت مثلا اخلي الضحيه يحمله، غير اسمه بس. حبيت مثلا اخلي اي حد يحمله، ادي الملف اسمه بي. هنخش هنا زي ما عودتكم بي، وهتضغط انت. اسم الملف غلط تالي، لا اسم الملف مش غلط، لان ممكن يكون كاتبه غلط ولا حاجه. كوبي، على طول قال لي سيف. انت تبعت له الملف باسمه، وهدي حمل الملف اهوت هنا عندنا. تمام. وهكذا يمشي يطبق نفس الكلام ده على الملفات الكبيره الضخمه اللي هي ما تنفعش تشارك على النت. ولو انتم حبيتوا تكتبوا سيرفر الاباتشي بعد ما خلصتوا منه شغل عشان نعمل اختراقات وكلام من ده، وانت خلصت منه شغل زي انتم ما انتوا شايفين، زي ما هجيب لكم هنا كده كده سيرفر الاباتشي كده شغال. كده شغال. هتيجي هنا انت هتكتب سودو السيرفر اباتشي 2 ستوب، هتضغط انت، هتسيبه بس ثواني بسيطه. ولو جيت كده اتكيت تحديث كده، هو كده فصل سيرفر اباتشي. ولو حابين تشغلوه تاني هتتكه بدل الستوب، مش هتعمل كل الخطوات اللي هي في اول الفيديو دي. بدل انت ما تتكه، مش هتعمل كل الخطوات اللي في اول الفيديو. بدل انت ما هتتكه ستوب هتتكه ستارت، وهتدوس له انت ثواني هتلاقيه اشتغل معاك.
كده اشتغل، توقفوه ستوب بس كده وقف. تمام. وكل ده مشاركة داخل الشبكة بس، بتنقل الملفات داخل الشبكة. حبيت تنقل الملفات خارج الشبكة وكلام من ده وتشارك ملفاتك خارج الشبكة، الحلقة الجاية بالظبط هسيب لك اي برضك فوق لما انزل الحلقة الجاية يقول لك ازاي تشارك خارج الشبكة. ودي كانت نهاية الحلقة بتاعتنا. لو حبيت، لو عجبك الفيديو تدوس لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس، وما تنساش تشير الفيديو لأي حد يكون عاوز الطريقة دي، وما تنساش تكتب كومنت كويس ويا ريت يكون تحفيزي يعني.